فقط فيما يخص السيارات. يا اخي شوف، ما نزيدش حرف على السيارات، تكلمنا عليها عام. صح، على رايحين ترجعونا وزير السيارات. لا لا، على العقار الصناعي. لا.